لاول مرة راني رايح نجرب الروكفور كجزائري. وين راهو هذا؟ با كاين الفرامج هادوما كامل هكذاك وبالسيف باش تلقاه. والله غير لقيتو هاوليك. انا صراحة الحاجة اللي ما فهمتهاش هي ال prix تاعو. ال prix تاعو 6 دولار برك ويعيطوا له الفرماج تاع اللي عندهم دراهم. ندوه نروحوا نخلصوه ونروحوا للدار. بسم الله. وما تسقسينيش علاش حنا ناكلوه بالمغرفه، parce que والله ما على بالي كيف ياكلوا، est-ce que ياكلوه بالخبز ولا لا لا، الله اعلم. normalement les riches ما ياكلوش الخبز. هاي قلت انا نسيه بمغرفه direct. كش داير خوتي؟ والله شحال فايح. فتحته والله ماني حاب ناكل، راح ناكل quand même. ليك ال papier تاعو خضر وماشي فاسد، تولي تقول فاسده. هاي لك la date. بسم الله بسم الله. شغل الريحة ما عندهاش كاع علاقة بال goût، الريحة فايحه بصح كي تذوق بنين. وشنو بزاف مالح بزاف مالح. je pense pas هذا تاع مغرفه، je pense ياكلوه بالخبز ولا يعرف مع واش ياكلوه يقولنا في les commentaires، parce que والله ما على بالي. نعطي لك رايي فيه بصراحه، ماشي حاجة كبيره، مالح بزاف. ال goût تاعو بنين، la vérité ال goût تاعو بنين، ما عندوش goût تاع فرماج واحد اخر، ما يشبه الكامونبير ما يشبه ال fromage normal، عنده goût وحده بزاف مالح. والله اعلم ينتكل مع الخبز، يعرف يقولنا في les commentaires. دوكا اقرا واش مكتوب في ال caption هنا و abonner نديك تحوس معايا.